السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم كالعادة بلول عبد الرحمن في فيديو جديد على القناة. الفيديو تاع اليوم هو مسابقة لربح ثلاث بطاقات Visa card مشحونة ب 5 دولار. donc شروط المسابقة سهلين بزاف بزاف. اول شرط واللي هو انك دير abonné في قناة اليوتيوب وتفعل زر الجرس، وهذه حاجة صراحة تفيدك انت بزاف بزاف، لانه الفيديوهات اللي رانا نقدموها في قناة اليوتيوب راها فيديوهات مجانية وفيها معلومات راها تتمد في قنوات واحدة اخرين باموال. يعني راه كاين دورات تكوينيه الناس راهم يدفعوا عليها دراهم، انت راك تديها منا باطل، يعني حاجة تفيدك بزاف بزاف. donc اتاكد من الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. الشرط الثاني واللي هو انك تحط تعليق مليح في خانه التعليقات، وهذا التعليق تبعث انت الفيديو لناس واحد اخرين وتقول لهم يديروا لك like فيه. غادي نسحبوا الفائزين اعتمادا على عدد اللايكات في التعليقات. اذا عند التعليق تاعك فيه لايكات بزاف غادي تربح معنا. والشرط الثالث واللي هو انك تفتح حساب في بنك ريدوت باي من خلال الرابط اللي راه كاين في خانه الوصف. هذا الرابط كي تفتح منه حساب غادي تتحصل على 5 دولار، يعني كي تدخل الحساب تاعك في الرصيد تصيب 5 دولار قابله للاستعمال. هي كاينه حاجة نوصيكم عليها من درك، parce que الناس بزاف طاحوا فيها كخطا، واللي هي انه ال5 دولار هذه ماهيش دائمه، يعني مش غادي ترجع من بعد على شهرين ثلاثة تصيبها في الحساب تاعك. لا، هذه ال5 دولار يعني يعطوها لك فترة مؤقتة فقط، لازم تصرفها بالخف. ادخل لاي موقع اشري منتج ولا دير بها sponsor ولا، وال5 دولار هذه ما غاديش تقدر تستعملها الا بعد ما تشحن على الاقل 1 دولار في الحساب تاعك. donc بالنسبة لي الشحن للناس اللي غادي يربحوا، انا غادي نشحن لهم، غادي نتواصل معهم ويكونوا فاتحين ال compte ونحول لهم المبلغ في الحساب تاعهم، وبهذه الطريقة يقدروا يدوموندوا البطاقة ويقدروا يصرفوا هذيك ال5 دولار ويقدروا حتى يشارجوا الحساب اكثر واكثر ويستعملوه في كما على بالكم استعمالات البطاقه، يقدروا يديروا بها sponsor، يقدروا يشروا بها من مواقع تاع العمل على من عفوا من مواقع التسوق عبر الانترنت، يقدروا يريزيرفوا بها billet تاع طياره، يقدر يريزيرفي بها اوتيل. وبالنسبة للمنتوجات، الناس اللي راهم يشروا من الانترنت، غادي نخلي لكم ثاني رابط واحد اخر في خانه الوصف. هذا الرابط تاع ال groupe تاعنا في التليجرام، رانا نحطوا فيه منتجات مليحة بزاف بزاف. ننصحكم انكم، هذا ماشي شرط، وانما ننصحكم انكم تدخلوا تسجلوا تشتركوا عفوا في ال groupe هذا وتشوفوا المنتجات اللي راهي فيه. المنتجات هذه فيها فائدة مليحه، تقدروا تشروا المنتجات وتعاودوا فيها البيع، خاصة التليفونات راه فيها تخفيضات كبار بزاف بزاف. وثاني تقدروا تستعملوا ال bot تاع التليجرام اللي شرحتها لكم من قبل، ينقص لكم حتى 40% من اسعار المنتجات. وكنت تدخلوا التليجرام هذا غادي تصيبوا راني حاط لكم صور تاع منتجات دايرين 100 دولار شريناهم ب 70 دولار وب 60 دولار، يعني imaginez شحال راه كاين تخفيض في المنتج. ودرك نحكوا على طريقه السحب، كيفاش غادي نسحبوا. كما قلت لكم السحب راح يكون عبر اختيار الشخص اللي عنده التعليق تاعه فيه لايكات بزاف بزاف، بصح ما غاديش نسحبوا ثلاث اشخاص ضربه واحدة. الفيديو هذا نهار اللي ننشر فيه الفيديو هذا بعدها ب3 ايام غادي نسحبوا اول فائز، وبعد اول فائز بيومين غادي نسحبوا الفائز الثاني، وبعد الفائز الثاني بيومين نسحبوا الفائز الثالث. يعني الفترة كاملة هي اسبوع، 3 ايام نسحبوا فائز، 5 ايام نسحبوا فائز، و7 ايام نسحبوا الفائز الثالث. و bien sûr اللي يربح في السحب الاول ما يقدرش يربح في السحب الثاني والثالث. اي شخص يربح في السحب ما يقدرش يربح في سحب واحد اخر، هكا باش تكون عندكم فرصة لكل الاشخاص انهم يشاركوا في المسابقة، وماشي يجي واحد يدي كل البطاقات والاخرين يبقوا كيما هكا. donc شروط المسابقة سهلين بزاف بزاف، تقدروا تطبقوهم في اقل من دقيقتين. شاركوا فيها، وان شاء الله كاينين مسابقات واحدة اخرين بعد ما نوصلوا ل 50 الف abonnés. كي نوصلوا 50 الف abonnés كاينه مسابقة واحدة اخرى ممكن نديروا فيها خمس بطاقات ويكونوا مشحونين ممكن باكثر من 5 دولار. ان شاء الله تكونوا فهمتوا برك شروط المسابقه. شاركوا فيها، ماش غادي تديك بزاف من وقتكم، 2 دقائق برك، شارك وان شاء الله تربح. وبالنسبة للناس اللي ما حالفهمش الحظ وراهم باغيين يشروا البطاقه، تواصلوا معي على الانستغرام اللي غادي نخلي لكم ثاني الرابط تاعه. سعر البطاقة 100 ألف فقط مشحونه ب5 دولار كالعادة. وكما قلت لكم ثاني افتحوا الحساب من الرابط اللي راه موجود في خانة التعليقات باش تدوا ال5 دولار تاع التسجيل. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، وبالتوفيق للجميع، ونتلاقاو في فيديوهات اخرين ان شاء الله، والسلام عليكم.